يا الله، السلام عليكم. بعد ما شوية تعب، شنو التعب يا ولد؟ حمودي حسوني فول كذابين يسختون وبس انا يعني ما تعبوني. وجانا منو؟ جانا ابو الثوم. هلا هلا دجاج عمي. هاي انتوا عازمينه مو؟ بس ما يصير تتغدى وتلبس. تعال طلع. لا، انا كنت بالدوام. تعال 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 لك، تعال لك، تعال طلع فلوسك كل ما نظامها. اليوم رابح لك بدعوه. تعال تعال، البس لي هذا التراك. شنو هذا التراك؟ فول اخر قطعه، يلا البس. هذا البس. يعني ببلاش غير؟ لا، مو ببلاش. لا، شنو؟ عمي هذا بيعه ب 65000. إيه. عمي ب 40000 لك، زين. بعد شو تريد؟ يلا بدل، يلا طب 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 بدل. بس يلا. دقيقه، بس خليني طب أتفاهم. بدل، بس طب بدل. زين، 2 ب 40. شنو مال باله؟ بدل. لا، يلا. مو مال باله. يلا بس. هسه أنت مو- ما اتحمل اشوفك هيك. يلا قوم بدل بدل بدل. يلا. هسه نتغدى. إيه، لا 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 لا، بدل. لا، بدل بدل. نتغدى بدل. واشتري. عاد اذا ما اشتريت. بدل بدل. اتغدى واشتري. واذا ما اشتريتها اخزيك. ما يخالف. وداعت امي اخزيك. إيه، غير يصير علي. بس شنو الوقفة؟ انت ابو فاتح قديم انت وانت.